من رب هذا اللسان؟ الذي يطلقه هو الله. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. هذا الدعاء لازمه، هذا الدعاء إلزمه ولازمه، والله سيفتح الله عليك إيمانا. والله هذا الدعاء لازم يدرس في كل مكان، في البيت. في البيت لما تفتح عينيك، بتفتح عينيك عشان تتكلم مع أولادك لازم تقوله. معلم المدرسة لازم يقوله. المعلم تبع العمل لازم يقوله لعماله. في كل مكان لازم ينقال هذا. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. انت بتفهم ولا عقبالك الطلاب والاولاد كلهم بيفهموا؟ فالله بيفتح عليك وبيفتح عليه ان نفهم على بعض. ونوجد الفهم وجد الانتاج. ان انوجد الفهم وجد الانتاج. ووجدت العلم والتعليم وارتقينا. لا، الرسول عليه السلام سيدنا موسى، هاي 4 آيات في سورة طه تسوى، يعني سبحان الله بتسوى كل العلم. أن يفتح الله عليك. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عندما تتكلم في مجتمع كل الناس تطلع فاهمة، قد ينطق واحد 100,000 كلمة ولا يفقه منه شيء ولا يعمل منه شيء، وأفصح منك لسانا بمليون مرة. لكنك أنت استعملت هذا الدعاء من باب أنه الله يفتح عليك، وهو لم يستعمل هذا الدعاء. فسمع هيك، يعني اسمع زي الكمبيوتر، معلومات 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 وخلصوا. والله خطوة جميلة. شو عملت؟ ولا شيء. ولكنك انت تكلمت، فتح الله عليك بكم كلمة فعملت الناس بها.